السلام عليكم اخواتي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بغيت نشكر الاخت فاطمه، الله يجازيها بالف خير، الله يعطيها ما كتمنى، يفتح ليها ابواب الجنة وابواب الخير. مسكينه اليوم شرات ال croquettes للقطط ديالنا. ربي يجازيها وربي يفرحها وربي يعطيها على قد قلبها الطيب. فاطمة راه كتعمل بزاف د الحوايج، صراحة راه كتساهم بزاف تقريبا في جميع انحاء المغرب مع الاطباء اللي هنايا ديال البيطاره. راه دائما كتخلص واحد الاثمنه هائله، والله العظيم راه ما شاء الله عليها. واخا هي راه ماشي خدامه، تقولوا زعما راه خدامه شي خدمة وعندها، راه اللي كيبغي يعمل الخير راه كيعملو من القليل. الله يجازيها بكل خير. مسكينه كتحرم راسها حتى هي من ابسط الاشياء باش كتعاون هاد البوكنات. هادي بيلا شوفوا كي ولات اخواتي، تبهدلات توسخات. بيلا واحد القطة شرسة ما يقدرش الواحد يشبرها ويغسلها، واخا كاع نغسلو لها كتنعس في التراب، كاين واحد الارض خاوية. هادي ميمي، ديك القطة اللي كنت دخلتها ولدت ديك المرة ماتوا ولادها كاملين، خرجت واحد النهار وجات حبلة. هذا غريب ديالي. هذا كريزيو، الا كتعقلوا على كريزيو راه كان عبارة على هيكل عظمي شي نهار. كريزيو راه كان عبارة على هيكل عظمي. ان شاء الله ونصور لكم كيفاش كان كريزيو، راه كان عبارة على هيكل عظمي. الا شفتوه دابا والله ما تطيقوا. انا براسي بعض المرات كنقول هو ولا ماشي هو. ما شاء الله قطط كاملين كلاو وشبعوا، اللهم لك الحمد، حيت كل واحد نزلت له بوحدو. دابا هذا نجمع هاد les croquettes هذا باش ما يتبدلوش النسمه، نخلي لهم غير القياس اللي غياكلو. بيلا مسكينه ما شبعهاش ال croquettes بوحدو. عندي تما شي حاجة د الروز كنت خلطتها مع ال pâté، القطط البيت الخشبي، واللي بقى كنت جبتو للدار. وهذه هي الوضعية ديالنا، هذا هو الروتين ديالنا اليومي اللي كنعيشو. الله يتقبل منا صالح الاعمال. كنزيد نجدد الشكر ديالي الاخت فاطمة، كنقول لها شكرا، الله يجازيها بخير. فاطمة ما عمرها بخلات الحقيقة، واخا انا بعض المرات ما كيكونش عندي الوقت باش نجاوبها، رغم ذلك كتقدر الوضعية وكتقدر الظروف، ماشي زعما على سبه صافي ما هضرتيش معايا بسلامه الله يعاون. وما كتدخلش القطط في العلاقات، مثلا واخا تتخاصم معاك ولا شي حاجة وهي ما كتخاصم مع حتى شي واحد، راه كتقوم بالحالة. يعني عندها واحد الحب ما شاء الله لهاد المخلوقات، وقلبها رحيم وحنين. والله يسمح لينا اخواتي. شوفوا ميمي فين جلسات. ميمي شوف بنتي فينا هي ميمي، سمحي لها ميمي ديالي الحبيبة يا ميمي. الله الله، شوفوا شنو ناض فيها. خصني غدا عاود نمشي نشري لها كريزيو pommade وندير لها الدواء الاحمر ونطوي هذا حتى ديرها الحكة. هي ممروقه دابا من جات الحكة عاد بدا كيتحشى فيها. هبطي يا بنتي، هبطي الكبده ديالي. رانيم اش كديري ماما؟ واخ.